الرحيم. دائما مع تصحيح سلسلة تمارين التحولات السريعة والتحولات البطيئة. الآن مع التمرين الثمانية من السلسلة. المعطيات ديال التمرين كتقول: نمزج محلولا لبرمنغانات البوتاسيوم تركيزه 1.010 تناقي 2 مول لتر موزع. إذا برمنغانات البوتاسيوم شحال التركيز ديالو هو 1.10 2 مول لتر موزع مع محلول لحمض الأوكساليك تركيزه 0. الحمض الأوكساليك التركيز ديالو هو 0.1 مول لتر موزع. نصب الخليط في أنبوبة اختبار، نغمر أحدهما في ماء ساخن ونحتفظ بالآخر عند درجة حرارة اعتيادية. عندنا جوج ديال الأنابيب اختبار، واحد فيهم موضوع فاش ماء ساخن والآخر في درجة حرارة اعتيادية. ندوزو المعطيات ديالنا بدقة، لأن دائما في الكيمياء كنحاول نسجل شنو عندي، لأن خصني نكون كنميز ما بين كمية المادة تكون متفاعل والسمية هذا النوع الحجم اللي خدمتو من هذا. كندور المعطيات عندي في الورقة ديال التسويد وكنخدم بالتأني. نلاحظ تكون فقاعات في المحلول حيث يفقد هذا الأخير لونه تدريجيا. إذا ملاحظات شنو عندنا؟ فقاعات، ظهور فقاعات زائد اختفاء لون المحلول. إذا هادو الملاحظات اللي شفت. نكملو التمرين. بالنسبة للأنبوب الذي تم غمره في الماء الساخن، لاحظ اختفاء اللون كليا خلال مدة 3 دقائق. إذا هنا في هذه التجربة هذه 3 ديال الدقائق هي مدة اختفاء اللون كليا. في هذا الأنبوب الاختبار الثاني بدرجة حرارة اعتيادية المدة ديال التغطية هي 10 ديال الدقائق، عاد اختفى اللون كليا من المحلول. أولا، هذا التحول الذي طرأ على المجموعة الكيميائية للخليط سريع أم بطيء؟ نرجعو على التحولات السريعة والبطيئة كيفاش عطينا التعريف في الدرس. قلنا في الدرس كنعتبرو تحول سريع كل تحول لا يمكن تتبع تطوره بالملاحظة العينية أو بآلات القياس. والتحول البطيء هو كل تحول يمكن تتبع تطوره بالملاحظة العينية أو بآلات القياس. إذا فاش نقولوا لي هذا واش تحول سريع ولا بطيء، شو غنشوف الإمكانية ديال التتبع، واش قدرنا نتبعوا التطور ديالو، يعني نقدروا نميزوا اختفاء ديال شي جسم صلب ولا اختفاء ديال شي لون ولا الظهور ديال شي لون، واش ميزنا شي حاجة كتوقع خلال التفاعل. قالوا لي بأن في الملاحظات كاين ظهور فقاعات واختفاء لون المحلول، استطاعوا يميزوا التطور ديال المجموعة الكيميائية. لأن هذا التحول هذا هو تحول بطيء. إذا أولا التحول المدروس بطيء لأنه أمكن تتبع تطوره بالملاحظة العينية، وذلك من خلال ملاحظة ظهور فقاعات واختفاء تدريجي للون المحلول. نعقلها مزيان. التحول السريع ولا بطيء المعيار هو إمكانية تتبع كل تحول كيميائي كنقدروا نتبعوه التطور ديالو ولا نميزوا اختفاء ديال شي جسم ولا الظهور، يعني كنميزوا شي حاجه كتوقع فهو تحول بطيء، وكل تحول ما كنقدروش نتبعوا التطور ديالو فهو تحول سريع. ثانيا، قال ماذا يمكن استنتاجه من مقارنه التجربتين؟ اذا فات التجربتين بجوج شنو وقع؟ بجوجهم ظهروا فيهم فقاعات، بجوجهم اختفى فيهم اللون ديال المحلول تدريجيا. الفرق الوحيد هو ان في الوسط اللي درجه الحراره مرتفعه فيه كان اختفاء ديال اللون سريع، مقارنه مع الوسط اللي كان درجه الحراره فيه اعتياديه. شنو كنستنتجوا؟ درجه الحراره كتاثر على سرعه التفاعل ولا كتاثرش؟ بطبيعه الحال كتاثر. علاش؟ لان الوسط اللي كانت فيه درجه الحراره مرتفعه تم تحدث فيه التفاعل بسرعه
أكبر من الوسط اللي كان درجة حرارة اعتيادية. إذا بما أن تحول الحاصل في أنبوب اختبار الموضوع في أنبوب الاختبار الموضوع في موضوع بالماء الساخن كان أسرع من التحول الحاصل في أنبوب اختبار الموضوع في درجة حرارة اعتيادية، فإننا نستنتج أن درجة الحرارة تؤثر على سرعة التفاعل، وبالتالي فهي عامل حركي، وبالتالي فهي عامل حركي. السؤال 3 الآن. قال يعزى لون المحلول إلى وجود أيونات البرمغانات MN و 4 وهذه الأيونات معروفة باللون البنفسجي، حيث تتحول هذه الأخيرة خلال التفاعل إلى أيونات المنغنيز Mn2+. هل تم تأكسد أو اختزال أيونات البرمغانات خلال هذا التحول؟ اكتب نصف المعادلة الموافقة علما أن التفاعل يحدث في وسط حمضي. إذا 3 قال خلال التحول شنو كيوقع؟ MnO4- كتحول لعند Mn2+. الآن حنا غادي نشوفوا واش وقعت أكسدة ولا اختزال. بعدا باش نعرفوا واش وقعت أكسدة ولا اختزال نشوفوا هنا في هذا التفاعل واش تم اكتساب الإلكترونات ولا تم تحرير الإلكترونات. إذا التحرير ديال الإلكترونات كيتسمى أكسدة، واكتساب الإلكترونات كيتسمى اختزال. نشوفوا هنا شنو وقع الآن. إذا MnO4- تحولت لعند Mn2+، نوازنوا بالطريقة اللي كنعرفوا. إذا عندي هنا وحدة Mn وحدة Mn، نمروا الأكسجين عندي هنا 4 وعندي هنا والو، إذا غنزيد 4H2O. إذا عندي هنا 4 ديال H2O 8 ديال H، وهنا ما عنديش، إذا غنزيد هنا 8 ديال H+. إذا نمروا الآن للشحن، عندي هنا زائد 7، 8 ديال موجبين مع وحدة سالبة هي زائد 7، وعندي هنا جوج موجبين. إذا اللي كبيرة هي زائد 7. إذا شحال الفرق بين زائد 7 وزائد 2 هي 5. كنزيدو في هاد الجهة هادي 5 ديال الإلكترونات. صافي. إذا الآن في هاد التفاعل هذا واش وقع؟ اكتساب الإلكترونات ولا تحرير الإلكترونات؟ إذا تم اكتساب الإلكترونات فالتفاعل هذا كيتسمى اختزال. إذا خلال تحول MnO4- إلى Mn2+، تم اكتساب إلكترونات. إذا تم اختزال MnO4. علاش؟ لأن هذا فاش اكتسب الإلكترونات يعني فهو مؤكسد، والمؤكسد كيوقع له تفاعل اختزال، والعكس كيوقع عند المختزل. المختزل يتأكسد. إذا هذا بما أنه مؤكسد، يعني باش عرفتو المؤكسد هو اللي جا وحده الإلكترونات، يعني اكتسب الإلكترونات فهو مؤكسد. إذا المؤكسد يختزل. هاي ولا في المعادلة شفت بين هذه المعادلة في التحول تم اكتساب الإلكترونات. إذا اكتساب الإلكترونات يسمى اختزالا. نصف المعادلة الموافقة هي هذه. إذا 4 قال يتحول حمض أوكساليك H2CO4 إلى ثنائي أكسيد الكربون. H2CO4 هذا مالو كيتحول لعند ثنائي أكسيد الكربون هو CO2. اكتب نفس المعادلة لإكساد الاختزال الموافقة واستنتج المعادلة الحاصلة للتفاعل. إذا كتبوا نفس المعادلة، إذا قلت هذا يتحول لهذا. إذا شنو غنديرو من بعد؟ الموازنة بالمراحل اللي كنعرفوها. نبداو إلا عندنا شي حاجة من غير الأكسجين والهيدروجين. كنشوفوا عندنا الكربون. إذا الكربون عندي هنا 2 وعندي هنا 1، إذا غنضرب 2. نمروا الأكسجين، عندي هنا 4 وهنا 2 هي 4، إذا الأكسجين موازن. نمروا الهيدروجين، عندي هنا 2 وهنا ما عندي والو، إذا هنا غندير 2H+. الآن وصلت لعند الشحنة، إذا هنا عندي 0 وهنا عندي زائد 2. إذا شحال الشحنة زائد سالبة خصني نزيد في هاد الجهة هادي هي اللي كبيرة، زائد 2 كبر من 0. إذا الشحنة هنا كبر من هنا، إذا هنا غنزيد الشحنة السالبة، شحال غنزيد الفرق؟ زائد 2 ناقص 0 هي 2. إذا زائد 2 إلكترونات. إذا هذه نفس المعادلة الثانية. الآن بقات لنا المعادلة الحاصلة. ملي كنجيبو حنا المعادلة الحاصلة
كنجمعوا نصفي المعادلتين الالكترونيتين. اذا نجيبوا نصف المعادله الالكترونيه الاولى، ام ان او 4 موان زائد 8 اش بلس زائد 5 الكترونات كتعطينا ام ان 2 بلس زائد 4 اش دوزو. اذا قلنا باش نلقاو المعادله الحاصله شنو خصنا نديرو؟ نجمعوا نصف المعادلتين، ولكن مجرد ما نبغي نجمع كتشعل واحد الملاحظه كتقول لك تاكد من عدد الالكترونات في جوج المعادلات. كنجي لهنا كنلقى عندي جوج وهنا 5، اذا هنا عندي 5 الكترونات وهذه المعادله عندي جوج، ما تساويش ما نجمعش حتى نوحدهم. اذا جوج و 5 باش يتوحدوا يوليو بحال بحال خصني المضاعف ديالهم هو 10. اذا نضرب المعادله الاولى في 5 ونضرب المعادله الثانيه في جوج. الان غندير السهم ديالي هو هذا، غنجمع المتفاعلات بوحدهم ونجمع النواتج بوحدهم. الالكترونات الان غيتم الاختزال ديالهم، وقلت هاد المعاملات اللي ضربت فيهم راهم على المعادله كلها. اذا 5 ديال H2 C2 و 4 ها هي. اذا ما بقاوش عندي لا متفاعلات نجي لهاد زائد جوج ديال ام ان و 4 موان ها هي، زائد جوج في 8 هي 16 زائد 16 ديال اش بلس. اذا تساويو المتفاعلات الان نجمع النواتج وما ننساش هاد المعامل. اذا جوج سي او 2 في 5 هي 10 سي او 2 زائد 5 في جوج هي 10 اش بلس زائد جوج هي هنا في ام ان 2 بلس، اذا زائد جوج ديال ام ان 2 بلس، اذا زائد جوج في 8 ديال اش دوزو، اذا جوج في 4 اش دوزو هي 8 اش دوزو. هنا نفتح هذا باش ما يشوشوش عليكم. اذا الان قلت اش بلس هي عندي هنا في المتفاعلات وديك النواتج خصاصه، اذا نحيد من هنا 10 ونحيد من هنا 10 شحال يبقاو 6. الاش دوزو ما عنديش هنا، اذا المعادله الان غنعاودها تصبح هي اذا المعادله الحاصله هي اذا 5 H2 C2 و 4 زائد جوج ام ان و 4 موان زائد 6 H بلس كتعطينا 10 CO2 زائد جوج ام ان 2 بلس زائد 8 H دوزو. هذه المعادله ديال التفاعل الحاصل.